يا بلاك كوت انت عايز مني ايه؟ سلطان انت بتتكلم كده ليه يا سلطان؟ ما احنا مع بعض يا ابني لوحدنا اهو. يا باجت يا باجت راكب الشخصيه ما تفصلنيش، قول لي عايز ايه؟ عايز اتكلم معاك دي. طب يلا قول انت عايز ايه؟ عايز مامتك. عايزها في ايه؟ بقول لك ايه؟ ما تنطق يا ابني، عايزها في ايه؟ عايزها في البيت. يعني عايزها تيجي تنضف لك وتطبخ لك وكده؟ يعني جزء من يا ابني ما تنطق، عايز ايه؟ هقولها لك بصراحة وخلاص بقى. قول. سلطان انا عايز اتجوز طنط منير. ما بجد يا خرابي. خلاص انسى اللي قلته لك في الحمام، مش عايز اتجوزها. انت كذاب، انا مش مصدقك. والله انا هتجوزها، انا حبيت البنت اللي كانت بترقص اكتر.